ليندا، حابة نقول لك حاجه. انا الزوج تاعي، يعني ال ex تاعي، تعرفت عليه عندك. لا. Oui. هيا. ما كتبش الله، تزوجنا وجبنا طفل ومنا والله غالب، ما كتبش الله بيناتنا. سبحان الله، ومين تزوجتي بيه؟ خليني نسمع القصة عبد الله والله. قولي لي مش فهمتيش، قولي لي مش فهمتيش وليتي. ما تعب. بربي. ما حرمتي شيء. في حاجة تاع خير. إيه. معليش. انا عندي. وكي تعرفتي عليه، انت كنتي هنايا في البلاد ولا في؟ لا لا، حتى هو هنايا وانا ثاني هنا. D'accord. يعني واحد فينا ما طلع واحد، هكا شغل تعرفنا وبقينا نهضروا وكل شيء وتزوجنا وكل شيء وجبنا طفل. وهذه مدة من وين، واش من عام تزوجتوا؟ تزوجنا عندنا صافي عام وشي حاجة هكاك، ايه. لا لا، اكثر، عامين هكاك اكثر، اه. ولدي اليوم l'anniversaire تاعو. طولة العمر ان شاء الله، bon anniversaire، طولة العمر ان شاء الله يكبر. الله يحفظك يا شحال في الله عمره يحفظك. وليدك؟ نعم؟ شحال في عمره؟ عام. عام، ربي إيه. يطول. اليوم دار عام قد. وطلعتي معاه guest، est-ce que عرفتيه في ال live هنا في؟ لا، احنا تعرفنا يعني في ال live تاعك، pero ما طلعناش في زوج، فهمتي؟ Oui. شغل تعرفنا، ماشي طلعنا guest هكا منا، شغل تعرفنا لتحت هكا في les commentaires. سبحان الله، اها. ايه، وكتب الله بيناتنا ومن بعد ما كتبش الله بيناتنا، ما تفهمنا. وعاودتي قلتي نعاود نطلع عند ليندا بالك نلقى مكتوب. دوكا لا، دوك نفهمك، دوكا قاعده يعني ما نكذبش عليك، شغل انا شوية هكا نخاف حكاية الزواج وكل شيء. اقسم بالعكس. وليت نخاف، فهمتي؟ بصح même temps شغل هكا في الغربة وولدي وحده، surtout اليوم l'anniversaire تاعو. Oui. راح نبكي. لا لا، ما تبكيش، لا، مازال يا رب سبحانه راه يسير فيها، والزواج الطلاق غير مكتوبة حبيبتي، ان شاء الله كما قال لك.